العافية. ومعنا منو؟ غنوم. غنوم. غنيمة يا غنيمة. شلونك؟ وانت غنيمتنا اليوم. علينا وعليك مبارك. شلونك يا غنيمة؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ شلونك مع الصيام؟ الحمد لله نحمد الله. ايش رايك نخسر غنيمة؟ غنيمة تبين نخسرك ولا نفوزك؟ انا خصه. اسمي على سعاد عبد الله حلقتها. ايه صح. لا عاد تدري شلون؟ ماما غنيمة، ماما غنيمة. يلا ماما غنيمة. يلا ماما غنيمة. خلاص عيل الحين بس بعطيك 4 كلمات، قولي لي هالاربع كلمات تذكرك بشنو؟ ماشي ماما غنيمة؟ تفضل. يلا يا بطلة. عالم فلكي، دكتور تقويم، الكويت. شو ذكرك في عالم فلكي كويت؟ عالم فلكي شخصية. يلا دكتور العجيري. برافو برافو برافو. فايز فايز مبروك، فايز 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 صح. ألف مبروك، تستاهلين فعلا إجابة صحيحة. الدكتور صالح العجيري، طبعا عدسات أمارة مقدمة من برنامج دراعة من إيف بوتيك، وأيضا مطعم طاسة اكسبرس. ولا تبين شاليه؟ نعطيها شاليه، خلينا نعطيها شاليه. هسه احس انت عندك صلاحيات اكثر مني، تعطينا شاليه ولا لا؟ انا المديرة هني. اي صح انت مديره. اي okay. احنا نعطي الاكبر يصير مدير. تعطيها شاليه يا استاذ؟ نعطيها شاليه. لحظة، في شوف في طلب غنيمة، انت معاي؟ اي. المخرج قال اعطيها شاليه من الاحد للاربعاء، ولكن بشرط. شنو؟ تغنين، لا تقولين ما اعرف. والله ما تعرفين ماكو شاليه. كيفك؟ غني اي شيء. غني اي شيء. غني، قولي شعر، قولي نشيده، قولي نكتة، يلا. ترى انا مرة عوده. ما يخالف، مرة عوده ما تغني. اي بس عادي نقرقع يعني. يلا. يلا ناطرينك. يلا يا غنيمة يلا. قرقعان يلا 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 قرقعان وقرقعان، بيتك صير ورميضان، عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام. سلم عبد الله يلا خلى الأمة يلا. سلم حصة يلا خلى الأمة يلا. بعد عمري والله تستاهل عاد. يلا شاليه شاليه. تستاهلين شاليه من الأحد للأربعاء بإذن الله تعالى من ضمن الجوائز، ولا تروحين يا غنيمة ومعانا. شاركي بال link إن شاء الله فالك ال link يا رب. تبين الذهبي ولا الفضي؟ فضي. فضي رقم صغير كاوياك على الهواء بلشيه ب1000. يلا مساعدين شوف رقم. 1150. 1000 لا مو 1150. ما يصير ما يصير، في صفر بالنص. صفر. إيه. 1300. 1300. يا رب تفوز يا رب تفوز، فوزوها يا جماعة. تستاهل والله. فايز. ألف مبروك. انكسر انكسر انكسر، يبو المفتاح يبو المفتاح. وين سمورة؟ ألف مبروك، 1300 دولار، دينار دولار ينطح دولار. ألف مبروك يا غنيمة، 1300 الله يا غنيمة، ألف مبروك. ألف مبروك يا غنيمة، تستاهلين. الله يبارك بحياتك. وجهك خير وجهك خير، تستاهلين كل خير ونعمة. هذا ال link قاعد طالعيني غنيمة ولا ما قاعد طالعيني؟ والله توني قاعد شوفي شوفي. يسولف، zoom مخرج، zoom مخرج، zoom كبيان، zoom. ها على هذه ولا هذه تبي؟ ايوه كاميرا. يلا عطنا zoom zoom. الرقم كهو مثل ما تكلمنا طلع 1300. ألف مبروك، ألف مبروك يا غنيمة، ألف مبروك. غنيمة خلينا نسمع هذه مالتكم. لونش لونش، يلا لولش. شنو يعني؟ لولش يباب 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 يباب. يلا خلينا نسمع. ايوه ألف مبروك، ألف مبروك يا غنيمة، شاليه وكاش. ايش تبين بعد؟ تستاهلين. يعني اقول لك شغله غنيمة، لا تروحي غنيمة، تسمعيني؟ اسمع. احلى مفاجاة تسوين من الاحد للاربعاء كذي ولا weekend، تتفقين مع ادارة شاليه وعندك هالبيزات الكاش، تاخذين عيالك واحفادك وكل اهلك وتروحون هناك، ها، وهالمطعم الطيب وتصرفين لزواره لزواره هناك في الشاليه. ان شاء الله ان شاء الله. تستاهلين والف مبروك يا غنيمة. الف مبروك. الله يسلمك. انكسر الليل. اي والله زين، واخيرا احد فاز. بس واي قلبي ذاب والله. اي والله والله قاعد.